عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير. ما شاء الله فيديو جديد. غنوجد البنات واحد الطويجين ديال الكفتة غير بالبصله، كيجي البنات خطير وكيجي زوين. عندي هنا البنات جوج حبات ديال البصله متوسطين، قطعتهم هكا شرائح مشنفين على هاد الطريقة. عندي ربع كاس ديال الزيت. هاد الطويجين البنات كيجي زوين، يمكن لكم ديروه في الغداء او ديروه في العشاء. وغادي نديرو الملحة وغادي نردو هاد البصله ديالنا تشحر مزيان، عاد ديك الساعة نكملو المراحل ديالنا. ديال البصله ديالنا من بعد ما نزلات، شوفوا ها هي نزلات لنا البصله ديالنا على هاد الشكل. دابا غادي نديرو لها العطريه ديالها. دابا نديرو لها العطريه. خليوها هكا البصله حتى تهبط. غادي نديرو الويص معلقه البزار، رويص المعلقة تاع سكينجبير، رويص معلقه تاع الخرقوم. انا البنات كندير فيها العطريه كاملة، كتجي بنينه وكتجي زوينة. والقزبور تا هو رويص معلقه، القزبور كيتوتا مع الكفتة كيجي زوين. غادي نديرو معلقه تاع الشاونيه، الشاونيه او التحميره، حنا في الكناس تنقولوا الشاونيه ودول اخرى كيقولوا لها التحمير. وريس معلقه تاع الكمون، السودانية او فلفله حارة على حسب الذوق كل واحد، اللي ما كياكلش الحار ما يديرهاش. صافي وغادي نحركو هذا الشيء هكا. هاد الكفتة ديالنا تشربلات. دابا غادي نضيف عليها الكفتة. هنا البنات عندي نص كيلو ديال الكفتة، هكا ديروها هكا على شكل كويرات. هاد الكفتة انا شاريها بالعطريه. صافي كناخدو الكفتة ديالنا وكنديروها هكا كويرات، كنديروها فوق هاد البصيله. كما قلت لكم الطويجين كيجي في الغداء، كيجي في العشاء، كيجي طويجين خفيف زوين. هنا عندي نص كيلو، المهم كل وحده تاخذ على حسب الناس اللي عندها في الدار. صافي غادي نغطي على هاد الكفتة هكا طيب، ونخليها حتى طيب، وعاد ديك الساعة نكملوا المراحل ديالنا معكم. بعد ما درت الكفتة ديالي ها هي، شوفوا كيفاش طابت، طلقات المويه ديالها الكفتة، راه ما فيها حتى شي قطرة ديال الماء. ما غطيت عليها وخليتها كطيب على خاطرها. هانتوما دابا الطويجين بقى غير في الدميعه. ها هنايا غادي ندير جوج حبات ديال البيض بحال هكا. صافي وغادي نديرهم فوق هاد الكفتة. كما قلت لكم الطويجين خفيف ظريف يا كيوجد. صافي غادي نغطي عليه ونخلي هاد البيض ديالي يطيب. ها دابا رجعت معكم. هي بعد ما نشف ليا داك البيض كنحسو به كامل نشف، هانتوما طاب. وهي البنات غناخد واحد شوية ديال الفرماج احمر وغادي نديرو. صافي وغادي نطفي البوطه هاد الفرماج، غادي يذوب لنا غير في الصهد ديال الطاجين. صافي بحال هكا. صافي غادي نطفي البوطه ونتلاقى معكم في الشكل النهائي ديالو. النتيجة النهائية ديال الطوجين ديالنا. راه كما قلت لكم طوجين خفيف ظريف، كنتمنى انكم تجربوه وبصحتكم وراحتكم.